السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في قناتكم قناة تعليم الحفارة. الاخوان، كنت داير واحد الفيديو بانه اللي صافط لي شي فيديو ديال الماكينة ديالو او لا سميتو غنلوحو في القناه. جوج الناس صافطوا لي، مول البوتشار ومحمد من كرسيف. ودابا الاخوان، كاين واحد ال bassin اللي بغى يخدمو في جهة بني ملال، اللي عنده الماكينة جهة بني ملال. الاخوان، كاين واحد ال bassin تما اللي بغى يخدمو، بالحق يكون كيعرف يخدم الباسانات مزيان، bassin كبير. المهم الخوت، اللي بغى يخدم غيدوز عندي، غنعطيه النمرة ديال السيد، غيتفاهم معاه الثمن. انا ما درتش معاه الثمن الاخوان باش ما نكذبوش على الله، الثمن راه ما درتوش معاه. اللي بغى كل واحد يضرب على راسو. وبالنسبة اللي ما غاديش يفهموا الفيديو، فانا كنتكلم على اللي عنده الماكينة ديالو او لا شيفور في شي ماكينه، لان السيد باغي يخدم الارض ماشي باغي الشيفور، حيت غيكون شحال من واحد دابا غيقول لك صحاب لي واش بغيتي الشيفور، زعما واش بغى داك السيد الشيفور ولا لا، باغي الماكينة للكراء، بغى يكري الماكينه. اللي عنده شي ماكينة في بني ملال ولا النواحي بني ملال، راه كاين واحد الخدمة تما ال bassin كبير اللي بغى يخدمو، حيت انا بعيد على تما. والسيد انا تشاورت معاه، قلت له واش ندير زعما الفيديو اللي الا كاين شي واحد تما، قال لك دير لنا الفيديو الا كاين شي واحد حدا بني ملال يجي يخدم لنا ال bassin، يتفاهم معاه، هو بغى يخدمو لراسو ماشي الفلاحة يعني. المهم الاخوان، هذا هو الفيديو. اللي بغى يخدم ال bassin راه كاين بني ملال، نعاود نكرر بني ملال، واللي كاين تما ولا النواحي بني ملال يصيفط لي في الواتساب ولا التعليق الاخوان، يصيفط له النمرة ديال السيد. والشرط ديالو راه يكون كيعرف يخدم الباسانات مزيان، ما يخسرلوش ال bassin. هذا هو الاخر الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله. وما تنساوش الاخوان دوزو عندي الانستغرام و تيك توك. والله الا مشات لي السمية كاع. ما تنساوش الاخوان دوزو عندنا الانستغرام والتيك توك وشجعونا، وتحية لكم جميعا.